عودا دندن لي والطبل طبطب لي شوى شوى وشاهش على ورق سفرجلي وغرد القمر يصيح مللا في مللي ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقلل والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي لكن مشيت هاربا من خشية العلي من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل أقول في مطلعها صوت صفير البلبل